بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في سورة الرحمن: علمه البيان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من البيان لسحرا. رواه البخاري رحمه الله تعالى. فيا أصحاب السعادة من حضرة رئيس حفلة المسابقة الموقر وضيوفنا الكرام وأساتذتنا البررة وتلاميذنا الصفوة، أحييكم جميعا بتحية الإسلام بتقدير وإجلال وبتعظيم وتبجيل: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم اليوم في اجتماعنا عن المسابقة الخطابية، فاليوم لا يطيب إلا بمشاركتكم معنا، وبآرائكم تزداد الجامعة بهجة وسرورا. ومرحبا بكم أعزائنا الضيوف، لسنا ندري كيف نوافيكم حقكم، وقد سبقتمونا بالكرم واللطف غرفا. وشكرا لكم من لبى دعوتنا بحضوره اليوم في هذه المناسبة الرائعة التي تجمعنا عن المسابقة الخطابية. أيها الإخوة، بالنسبة إلى أهمية اللغة البشرية، بالنسبة إلى أهمية اللغة العربية، فهي لغة على جانب كبير من الأهمية، ومكانتها واضحة كشمس في رابعة النهار، وإنها تعد من اللغات العالمية، وهي لغة دينية، فلها شأن وفضل وشرف، بأن الكتب الدينية من القرآن والحديث والسيرة والتاريخ وما إلى ذلك من الفنون الإسلامية والعلوم الدينية مدونة بها. وأما الخطابة فهي من وسائل التبليغ المؤثرة البليغة، وزادت أهميتها في العصر الحاضر والراهن، وأصبح من الضروري أن يطلع علماؤنا وطلابنا على أساليب إلقاء الكلام حتى تكون خطاباتهم وسيطة بليغة، فتذرف منها العيون وتخشع منها القلوب وتسبب لإصلاح الحياة البشرية. واللغة العربية تنقسم إلى أقسام مختلفة وأصناف متعددة من المصنفات والمؤلفات والرسائل والمقامات والصحافة والخطابات، ولكن الصنف من الخطابة له أهمية بالغة ودور فعال في تأثير القلوب والنفوس في كل عصر من العصور، لأن الخطيب يلقي عواطفه الجياشة ومشاعره المتدفقة أمام من يسمعه بأسلوب قوي جذاب، ويمتلك على قلوبهم ونفوسهم. فالخطابة خير دليل ومرآة صافية للأحاسيس التي تجول وتتموج في نفس الخطيب، كما أشار إليه الشاعر العربي: إن الكلام لفي الفؤاد وإنما جعل اللسان على الفؤاد دليلا. أيها الحاضرون، وبالنظر إليه أن العلماء والدعاة مالوا إلى هذا الصنف من الخطابة في كل زمن من الأزمنة، وقاموا مكارم عالية وفعالا حميدة في سبيل الرشد والفلاح. ومن المعلوم أن الإنسان لا ينال إربه إلا بجهد بالغ واجتهام تام، كما قال الله تبارك وتعالى في سورة النجم: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. بل من التجربة أن طلاب اللغة العربية لو يواظفون ويحافظون على الضبط والحفظ لمثل هذه الخطب العربية عن ظهر القلوب في عصر اكتساب العلوم والفنون، فهو يتمكن من الإبانة والتعبير عن المشاعر المتدفقة في القلب جراءة ومرتجلة في الشهور الآتية وفي السنون المقبلة. فلا يمكن لأي طالب مدرسي إسلامي الاستفادة من مجهوداته في العلوم الدينية والإفادة بالمعارف الإسلامية بدون المهارة في هذه اللغة العربية العميقة الشاملة الفذة والبراعة في إلقاء الخطابة.
وانطلاقا بهذا المنهج من العلماء الربانيين والدعاة المخلصين، قد اعتنى أعضاء لجنة النادي العربي في هذه الجامعة تعليم القرآن بعقد الحفلات الخطابية التدريبية الأسبوعية، بالإضافة إلى القيام بمسابقة خطابية باللغة العربية مرة في نهاية السنة التعليمية، وهذا لأجل تشجيع الطلاب على الخطابة وزرع الثقة في نفوسهم، بالإضافة إلى أن يتعلم الطلاب إنشاء النصوص من تلقاء أنفسهم مع توفر القدرة البلاغية والحصيلة المعرفية. إخواني في الله وتلاميذي في الدين، وبمناسبة المسابقة الخطابية قد تشرف بين أعيننا ضيفا كريما وحكما عادلا، الشيخ المفتي محمد عفان القاسمي حفظه الله ورعاه، كي يحكم بين الطلاب المساهمين في المسابقة الخطابية نجاحا وفشلا، ظفورا ورسوبا، بالنظر إلى مواد الخطب وأساليب إلقائها مع الاعتناء بصحة الألفاظ وكيفية ضبطها. وأما الشيخ المفتي محمد عفان القاسمي حفظه الله فهو من مديرية مظفرنگر بولاية أترا براديش، قد تخرج من أزهر الهند الجامعة الإسلامية دار العلوم بديوبند، وحاليا أنه أستاذ في جامعة محمد أحمد بنغلور، فله إلمام بالغ ويد طولى في العلوم الآلية من النحو والصرف والفلسفة واللغة، وكذلك في العلوم العالية من التفسير والحديث والفقه والإفتاء. ولا يخفى على أهل الإسلام أن إكرام الضيوف مكرمة من مكارم الأخلاق، وخصلة من خصال الخير، وخلق أكيد من أخلاق الإسلام، يدل على سماحة في النفس وكرم في الطبع وإيثار للغير وشهامة ومروءة وإيمان بما عند الله سبحانه وتعالى من العوض والفضل. كما قال الشاعر: تحيا بكم كل أرض تنزلون بها، كأنكم في بقاع الأرض أمطار، وتشتهي العين فيكم منظرا. السلام. كما قال الشاعر: تحيا بكم كل أرض تنزلون بها، كأنكم في بقاع الأرض أمطار، وتشتهي العين فيكم منظرا حسنا، كأنكم في عيون الناس أزهار، ونوركم يهتدي الساري لرؤيته، كأنكم في ظلام الليل أقمار. لا أوحش الله ربعا من زيارتكم، يا من لهم في الحشا والقلب تذكار. فبكل حب واحترام وشوق نستقبلكم، ونفرش بالورود والزهور طريقكم، ونعطر حبر الكلمات بالمسك والعنبر لتليق بمقامكم، وننتظر رؤيتك دوما مع نسمات الليل وسكونه، نتذكركم لتصل همسات قلبك إلى قلوبنا المشتاقة لكم. فقد زادت زهرة بقدومك إلى جامعتنا المتواضعة تعليم القرآن، فأهلا وسهلا بكم يا ضيوفنا الكرام، بالنور الذي طلع منذ مجيئكم، وبالأمل الجديد الذي أزهر منذ قدومكم، وبالسعادة التي غمرتني عند رؤيتكم. فقال الشاعر: الشعر أشرق وجهه وتهللا، وتراقصت لقلوبكم رطب العلا، والقلب ذي نبضاته لو ترجمت، لسمعت أهلا بالحبيب ويا هلا. يتزاحم الترحيب يسبق بعضه بعضا، ويأتي بعضه متمهلا يختار أفضل حلة يكسو بها الألفاظ حرفا أجملا. وأخيرا أدعو الله لكم أيها المشاركون والمساهمون أن تحققوا ظفرا باهرا، وتتمتعوا بنشوة الظفر، وتفوزوا فيها فوزا عظيما بالدرجة الأولى. وفقكم الله كل التوفيق للخير من الظفر وإدراك الغاية، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الصحة والعافية، ويبعد عنا كل ما يؤذينا، ويبارك لنا في أوقاتنا، ويمنحنا نصيبا أوفر من خدمة العلم والدين إلى آخر الأنفاس. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبيه وسلم تسليما كثيرا.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.